اجمد كده ولا لا بص ما تعيطش. الإعلام الفرنسي بيستفز المغرب بعد الفوز على كولومبيا والتأهل إلى ثمن نهائي كأس العالم للسيدات لمواجهة المنتخب الفرنسي بعد إقصاء ألمانيا من دور المجموعات، مما يدل على كره كبير جدا للعرب والأفارقة حتى الأمازيغ. السلام عليكم عزيزي المشاهد، وصلك الفيديو ادعمنا بلايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بصراحة أنا اتصدمت جدا، الإعلام الفرنسي مركز جدا مع المملكة المغربية ومركز جدا مع تأهل المنتخب المغربي للسيدات إلى دور ال16. الموضوع بدأ من التلفزيون الفرنسي، وقبل ختام دور المجموعات كانوا بيقرروا تحبوا نواجهوا مين؟ هل نواجه المنتخب الكولومبي أم المنتخب الألماني؟ وتناسوا نهائيا ان في منتخب مغربي بينافس على الصعود، وبالفعل هو اللي صعد والمنتخب الالماني خرج. دي كانت البدايه خالص من التلفزيون الفرنسي والعنصريه الكبيره جدا اللي بيصدروها للعرب والافارقه، برغم اساسا ان المنتخب الفرنسي للرجال كلهم افارقه، ومع ذلك بيدونا شويه عنصريه. كل دوت ليه؟ ايه السبب ان الاعلام الفرنسي مش بيحبنا للدرجه ديت؟ احنا كمان مش عايزين نرجع لايام مونديال قطر والمنتخب المغربي والظلم اللي اتعرض له في حضور رئيس فرنسا. شفنا كلنا تحيز تحكيمي وضربة جزاء واضحة لسفيان بوفال لم يعلن عليها حكم المباراة، وكل دوت كان تحت عيون وانظار ايمانويل ماكرون رئيس فرنسا عشان تتكرر المقابلة مرة تانية في كأس العالم، بس المرة دي للسيدات. وإن شاء الله المنتخب المغربي النسوي هيكون فايق ومركز وهيرد الصاع صاعين ويفوز ويتأهل لربع النهائي. المنتخبات المغربية كلها أصبح معروف عنها بمختلف فئاتها إنها بتتألق جدا في الأحداث والبطولات العالمية، زي كأس العالم مثلا. المنتخب المغربي للسيدات مع أول مشاركة ليه حقق انتصارين ويتأهل للدور القادم في مجموعة بتضم كولومبيا، ألمانيا وكوريا الجنوبية، مجموعة قوية مش سهلة نهائيا. عشان كده بقول لك المنتخب ده باذن الله بنستبشر فيه خير، وان هو يقدر يتقدم ويروح ابعد من كده، وممكن يوصل لنصف النهائي على خطى المنتخب المغربي للرجال، وممكن للنهائي كمان. كل التوفيق باذن الله للمنتخب المغربي للسيدات في مباراته القادمه في دور ال16 من كاس العالم امام المنتخب الفرنسي، وتحقيق فوز وانتصار ورد الصعصعين والنصره لافريقيا والعرب امام المنتخبات الفرنسيه. وفي نهايه الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس ولينك الفيسبوك في اول كومنت.